ابن العغيل اجي يطلب الزينة، ملبوسي المذخور للأعياد وين؟ صاحت اش عندك يا الولد تنده من بعيد، وياه اللي يقول لك هالوقت هذا وقت عيد. قالها خوارج ثايرة والنصر ليزيد، والانشام يا بوروس هم ويا الضعين. قالت له تطلع يا ابني وعاين شكلهم، واخذ الخبر يا نور عين من طفلهم. عن دينهم عن دينهم يا ابنو مدينتهم اسألهم، واسأل يا يما اسم الزعيم الذابحين. عادوا وقف عالجادة ولاحت له الروس، فوق الرماح تنور تخجل نور الشموس، والحرم مجتوف وعليل وعليل بقيد محبوس. ياه اللي يسمع يذوب قلبه من ونين، وعاين وعاين الحرات لود بيها كل يتيمة. قال اظن هذي الضعن كل زعيمة. قالها يا هالحرة مصيبتكم عظيمة عظيمة، شن هديالتكم ورثكم يا مدينة. قالت يما اسلام، احنا ورض طيبة وطننا يا وطننا، وياهو التريد من المدينة نشدنا عنا. قالها يا هالحرة المدينة بلادها عنا يا أبويا، لكن نجدك كان خالي تعرفينا، والله تعرفين خال حسين، تعرفين خال حسين، وتعرفين عباس، تعرفين الأكبر والنشامة ترفع الرأس، تعرفين أبو جاسم محمد يا محمد، تعرفين أبو جاسم محمد راعي الباس، تعرفين زينب بضعة الزهرة المصونة. قالت يما إن جان أنت ابن العقيل يا جناب ماك، فوق الرماح العالية يا ابن جوابك، والله حسين والعباس وجملة أحبابك كلهم قضوا، بس هالعليل القايدينه.